الراجل اللي قدامك ده اسمه رأفت الهجان. تخيل ان في واحد يعيش وسط عدوك سنين طويلة، بياكل معاهم وبيضحك معاهم وبيخطط معاهم، والمفاجأة ان هم فاكرينه واحد منهم 100%، بس الحقيقة الصادمة انه كان بيشتغل ضدهم طول الوقت. طيب السؤال اللي لازم تسأله لنفسك دلوقتي، ازاي ده ممكن يحصل اصلا؟ واحد من اخطر الجواسيس في التاريخ. يلا بينا نسمع القصة. في وقت كانت المنطقة كلها نار وصراعات، مصر واسرائيل في مواجهة مباشرة، ظهر اسم مش بسيط خالص، رفعت الجمال، شاب مصري عادي جدا في نظر الناس، بس ورا الكواليس كان فيه خطة أكبر بكتير من أي خيال. طيب مين اللي اختاره؟ وإزاي واحد زي ده يتحول من مواطن عادي لواحد من أخطر الجواسيس في التاريخ؟ المخابرات المصرية قررت تعمل حاجة شبه مستحيلة، تزرع عميل جوه إسرائيل يعيش هناك بشكل دائم. لكن السؤال الأخطر، مين يوافق يعيش طول عمره وسط العدو؟ ويا ريت تثبت وجودك في التعليقات لو موافق. المهم رفعت الجمال وافق، بس مش عشان الشهرة ولا الفلوس. ومن اللحظة دي رفعت الجمال اختفى تماما، وظهر مكانه شخصية جديدة باسم رأفت الهجان. اسم جديد، جواز سفر جديد، وحياة جديدة بالكامل. لكن السؤال اللي يخوف، هل الإنسان يقدر يمسح حياته القديمة ويبدأ من الصفر كده عادي؟ في حب مصر أكيد عادي، واللي معايا يثبت وجوده حتى لو بنقطة في الكومنتات. المهم رأفت الهجان دخل إسرائيل وبدأ يبني حياته هناك خطوة بخطوة. اشتغل وفتح علاقات ودخل وسط طبقة اجتماعية مهمة جدا، وبقى بالنسبة لهم واحد ناجح ومواطن مثالي. لكن الحقيقة كان بيسجل كل حاجة، كل حركة وكل قرار وكل سر. طيب السؤال هنا، هو ازاي محدش شك فيه طول السنين دي؟ في تقارير بتقول انه وصل لمستويات عالية جدا في المجتمع الإسرائيلي هناك، وكان قريب من دوائر فيها معلومات حساسة وخطيرة جدا. تخيل ان واحد بيعيش وسط الناس دي وهم مش عارفين انه اصلا عدوهم الاول. طيب ايه اصعب لحظة كان بيمر بيها؟ الخوف ولا التمثيل طول الوقت؟ تخيل انك طول الوقت لازم تمثل، وكل كلمة محسوبة وكل تصرف متراقب، اي غلطة صغيرة معناها النهاية. طيب السؤال اللي بيخوف اكتر، هل كان بيعيش طبيعي فعلا ولا كان دايما على حافة الانهيار؟ المهم مرت السنين ورأفت الهجان بقى اسمه معروف ومحترم هناك، لكن في نفس الوقت كان بيبعت معلومات في غاية الخطورة للمخابرات المصرية، معلومات ممكن تغير قرارات دول كاملة. طيب السؤال هنا، لو اتكشف في أي لحظة كان هيحصل له إيه؟ المهم بعد سنين طويلة من المهمة رجع لمصر وبقى بطل في نظر ناس كتير، وقصة من أهم القصص الاستخباراتية في تاريخ مصر. لكن رغم كده لسه في سؤال لحد النهاردة غامض، هل كل اللي اتقال عنه هو الحقيقة الكاملة ولا في أسرار لسه ما اتقالتش؟ قصة رأفت الهجان مش مجرد قصة جاسوس، دي قصة إنسان عاش حياتين في نفس الوقت، واحدة حقيقية والتانية لازم تكون وهمية طول الوقت. بس السؤال اللي هيفضل معاك بعد الفيديو ما يخلص، ايه تمن انك تعيش كذا شخصية في نفس الوقت من غير ما حد يعرف حقيقتك؟ التمن ممكن يكون انك تعيش طول عمرك في صراع جواك بين اللي انت بتعمله واللي انت فعلا جواه، بين الخوف انك ممكن تتكشف في اي لحظة، وبين انك ما تقدرش ترجع تعيش حياتك بشكل طبيعي تاني، وفي الاخر تبقى عايش وسط الناس بس حاسس انك لوحدك. والقصة دي بتعلمنا بحاجة مهمة جدا، في حاجة واحدة بتفضل ثابتة ومش بتتغير، ان في ناس ضحت بكل حاجة عشان البلد دي تفضل واقفة، ناس اختارت تعيش في الظل عشان غيرهم يعيشوا في النور. ومصر دايما بتفضل اكبر من اي حكاية واقوى من اي سر.
تحيا مصر أرض التاريخ اللي عمره ما بينتهي. المصري من مواليد مدينة دمياط سنة 1927. كان شخصية متعددة المواهب، بيتحدث لغات مختلفة وله تجارب في التمثيل والسفر، وده اللي خلاه يمتلك مهارات فريدة في التلون والاندماج. سنة 1954 تم تجنيده من قبل المخابرات العامة المصرية وبتوجيه من البطل المخابراتي عبد المحسن. تم زراعته داخل إسرائيل تحت اسم مستعار وهو جاك، على إن هو يهودي مصري هاجر هناك. نجح في تأسيس شركة سياحية ناجحة في تل أبيب. شخصية مرموقة ومقربة من كبار قادة المجتمع والجيش الإسرائيلي مثل موشي ديان وعزرا وإيز زمان. من أهم إنجازاته حرب أكتوبر 1973. دعم مصر بمعلومات استراتيجية وفائقة الأهمية عن خط بارليف وتصيينات العدو ومواعيد التدريبات العسكرية، مما ساهم بشكل كبير في نصر أكتوبر العظيم. قدر يعيش في قلب المجتمع العدو لأكثر من 18 سنة من غير ما يتم كشفه، وده بيعتبر إعجاز في عالم الجاسوسية والمخابرات. توفى رفعت الجمال في ألمانيا سنة 1982 بعد صراع مع المرض، لكنه ساب وراه تاريخ مشرف يدرس. رحل رفعت الجمال بجسده، لكنه ساب وراه ملفات لسه لحد النهارده بتدرس في أكبر أجهزة المخابرات في العالم. قصة بتثبت إن حرب العقول أوقات كتير بتكون أقوى وأشرس من حرب المدافع. لو عجبتكم رحلتنا النهارده في عالم المخابرات، ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد من ملفاتنا الغامضة. شاركوني في التعليقات ايه اكتر لقطة صدمتكم في قصة ثعلب المخابرات المصرية. الحكايات اللي زي دي بتفكرنا دايما ان اللي نعرفه عن عالم الجاسوسية والمخابرات هو مجرد قشرة بسيطة، اما الحقيقة فمستخبية في غرف ضلمة وملفات سرية يمكن ما طلعش منها غير الجزء ده. رأفت الهجان او العميل 313 ما كانش مجرد اسم، ده كان رمز لذكاء وتخطيط ملوش حدود. لحد هنا وبتنتهي حلقتنا، لكن الأسرار ما بتنتهيش. اعملوا شير للفيديو لو شايفين ان الأبطال دول يستحق سيرتهم تفضل عايشة، واستنوني في الحلقة الجاية عشان نفتح سوا ملف جديد من الملفات الغامضة. دي قصة بطلنا عميل المخابرات المصرية وبطل قومي كان شغال لصالح وطنه. معاكم عبد الرحمن جمال الراوي، واستنوني في قصة جديدة. السلام عليكم.